مملكة المغرب يديو الحبس طفل parce que قال بلت على روحي. لا لا، مش كيما هكا خاوتنا، هذا التحسس الزائد. شوفي، رانا خاوة والله. انا شوفوا، رغم كل شيء نبقى ضد الفتنة ما بين البلدين. الناس يشوفوا لصلح البلاد، يشوفوا الناس الطيبه، يشوفوا هذاك الاذان اللي راه ينده في السماء. تكره طفل صغير. ولد صغير دير له هكذا، زعما حاب تبعت message بهذا رؤوف للجزيريه ولا كيف؟ عيب اي، parce que اقسم بالله لو كان العكس، لو كانت Coupe d'Afrique في الجزائر وكنتوا عندنا، والله ما نديروا هكذا. زعما صانع محتوى يغلط، يقدر يكون غلطه ولا عفسه ولا ما نلحقوش وين زعما ندوه ونديروا به الهده ونوروه كاع، نوروه partout. لا، هذا انجاز زعما. L'influenceur algérien راه كاين فيها جديد. Le samedi، نهار السبت، دخلوا عند وكيل ملكي تماك في الرباط باش يديروا له تهمه على ظهره ويحكموا عليه. القضية ولات 100% سياسيه، صاي ما بقاش تاع قال ولا ما قال، malgré que التهمة اللي موجهة ليه، اللي قال لك دار هذاك الفعل في السطاد، راكم عارفين ما كاش دليل، ما كاش une preuve، كاش un support vidéo qui prouve. شفت كاس تاع كازوز مدفق رايح لعندي، فاهم؟ قاعد انا هكذا راح ندير story هذيك، فاهم؟ شفتها قلت ايه والله غير جات عندي، جات متلاصقه، فاهم؟ هيا درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ درتها تحتي يا اخي، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. كاين ناس مغاربة ما شاء الله تعاملوا معايا مليح personnellement ومع رؤوف مليح personnellement، soit من الناس العامه، soit من الشعب، soit من الشرطه. ما نكذبوش، نهضر la vérité. ولكن كاين جهة اخرى مظلمة بزاف وعفسه كبيرة عليا وما نقدر لهاش انا وحدي، فاهمين خاوتي؟ راه جاي وقتها ونهضروا عليها ان شاء الله. المهم ادعوا لرؤوف خاوتي، ان شاء الله يعاودوا يطلقوه parce que راهم عاودوا داوه. ادعوا له، وقفوا معاه، راه جزيري خاوتي وما راه داير والو. المشكل ما درنا، احنا ما درنا والو. سيد comédien، سيد يضحك، سيد يضحك، حاب يوصل blague باللي زعما راني مستريسي بلت تحتي، راني مستريسي في الماتش بلت تحتي. لقى accessoire غازوز، accessoire في la comédie، دارها comme un accessoire. فيلم الغازوز، فيلم الغازوز، زعما بلي فاهم، c'est un comédien. ما دارش اللي يدخل عليها الحبس. يا يما خفت بلت على روحي، هاو البوله تاعي وهو في c'est du coca، هو مهبول يبول قدام هذوك الرجالة كامل. Je ne trouve pas les mots، je ne trouve pas les mots. انا اللي نحترمكم وعزيز عليا بزاف في المغرب، بصح بلادي الله غالب، هذيك بلادي، هذاك راه الدم. نعيا نعاير في يما، يجي نهار وين نحط راسي في حجرها، c'est comme ça. رؤوف، ça va خويا؟ لاباس؟ واش راهم يقولوا عليك؟ قرعه غازوز quoi. قرعه غازوز، non، كان كاس غازوز، ما نقولوش. كاس غازوز حطيته في فيديو كنت تقصر انت، ماشي صح؟ حطيته، لا لا، كان déjà محطوط. اه، كان déjà محطوط، صورته هكذا، حطيته، فرغته، ايه. Voilà. حتى لقيت les pages هذوما يهضروا ويقولوا عاقبوه. لا لا، يقولوا بلي بلت في السطاد يا خو. ما كاش منها. شغل، اسمح لي. السطاد، كنا في السطاد، كان واحد شعل كارو. جاب les sécurités direct يا خو، خرجوا، فاهم؟ Donc كيفاش واحد يدير عفسه plus grave و les familles وصحابي معايا وكذا؟ مستحيل، impossible. ندير عفسه هكذا، فاهم؟ باينة يا خو. لا لا. ماشي même pas لازم نقولها. باينة باينه، كي شفتها فهمت باللي شغل باينه، قرعه غازوز لا قرعه ما، حاجة عادية بزاف. لا، c'est très grave والله، غير سمعت وحق ربي غير سمعت فيه والله العظيم. انا ما نتوافقش معاه على كل حال، بصح هذاك هو المحتوى تاعه. après يبقى جزائري، انا دافع كاع على الجزائريين. والنقطة الزوجه، زادوا له ثاني كلمات، قال لك عيانين، قالهم واحد اخرين. رؤوف كما قلت لكم، الناس اللي يتبعوني غادي يجرجروه تاع بصح، parce que علاش؟ راهم باغي يدخلوا في قضية سياسية. اي جزائري تما كانوا عاسينهم باش يديروا عليهم قضية سياسية، point. حب يضحك، تقلبت معفون، زير مقودين. C'est un comédien اخو، c'est un comédien، بصح لا غالب ما يقدرش يديفوندي خاطش صح مقودين. حبه حبه طوماطيش تخسر الصندوق كاع. والاخر هو كان يقصر، OK كان يقصر بصح معفون. انت تروح تقصر في بلاد تاع العباد ما يا خو ما قلت لكم ما يحبوناش، كاين homo la masse كبير قصر بلا فن، حتى l'image ما دير كي الشادي صغير هكا عبونا. ربي مش العفن هذا يا خو، شغلك في السطاد قدام الناس. ما لياش كنت مسخر يا خو، شو ما يضحكوش هاد العفايس، ما يضحكوش. شغل العفن بالسبك هكا، السبك شغل السبكي، انسان شغل معفون، حتى يولوا شغل هكا يبانوا لهم بلي كاع حنا نشبهوا لك، وانت هو داير هكذاك الوحيد في الجزائر. بصراحة انه هذه هي اكثر حاجة تخليني نحس بالعار والحشمة اني جزائرية. ما حسيتهاش مثلا كي الجزائريين طلبوا انه يباتوا ياكلوا باطل عند بعض المغاربة اللي كانوا كرماء الى غير ذلك، ولكن هذا الفيديو بصراحة ما كانش حاجة اسوأ منه، لانه تم في مكان عام وسط الناس.